السلام عليكم، مساكم الله بالخير والنور والسرور، حياكم الله جميعا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في عندي كتاب سلمكم الله، أبقرأ عليكم منه مقتطفات على السريع، وبقرأ عليكم منه يعني قصتين بس. المهم الكلام اللي راح تسمعه راح يكون غريب عليك تماما، بس لا تستعجل، في نهاية الكلام تفهم ليش قلته لك. الكتاب يروي قصص كثيرة طبعا، لكن في قصة عن فتاة اسمها سوسنة. سوسنة هذه جميلة جدا ولطيفة جدا، وكانت تلبس برقع ولا تبين جمالها لأحد. لكن مرة من المرات أتت لتغتسل، فوضعت البرقع عن وجهها، ورآها 2 من القضاة حقين البلد. القضاة هذولا ظلمة وفجرة، فقرروا أنهم يراودونها عن نفسها، إلا أنها أبت. خلوني أقول لكم وش قال الكاتب عن سوسنة نصا. كان يقول: وكانت سوسنة جميلة جدا ولطيفة المنظر، ولأنها كانت مبرقعة أمر هذان الفاجران أن ينزع برقعها ويكشف وجهها ليشبعا من جمالها، فكشف وجهها وكان أهلها وجميع من يعرفها يبكون. نفس الكتاب ونفس الكاتب يروي عن شخص آخر يثني على جمال أو يتغزل بجمال حبيبته. أرجوكم لا أحد يستعجل، واسمع لآخر الكلام وتفهم ليش أقول كالكلام. كان يقول من يمدح بجمال حبيبته: عيناك كحمامتان من تحت نقابك، وشعرك كقطيع من الماعز يربض على جبل جلعاد، شفتاك كسلك من القرمز، وخدك كفلقة رمان من تحت النقاب. الكتاب أيضا يورد قصة عن واحد اسمه إسحاق وواحدة اسمها رفقة. رفقة وإسحاق حصل بينهم لقاء وتزوجوا فيما بعد، فعاد يروي الكتاب هذا كيف صار اللقاء بين رفقة وبين إسحاق. يقول الكاتب: وخرج إسحاق إلى الحقل قبل المساء ليتأمل، فلما رفع عينيه رأى جمالا مقبلة، وكانت رفقة. ورفعت رفقة عينيها فرأت إسحاق، فنزلت عن الجمل فسألت العبد: من هذا الرجل الذي يتمشى في الحقل مقبلا إلينا؟ فقال: إنه سيدي. فأسرعت إلى برقعها وتغطت. تمام. ينصح الكاتب النساء، يقول لهن: يا معشر النساء، اخضعن لأزواجكن، حتى وإن كان الزوج غير مؤمن، فإن الزوجة تجذبه إلى الإيمان بتصرفاتها وبدون كلام، وذلك عندما يلاحظ سلوكها الطاهر ووقارها. وعلى المرأة أن لا تعتمد الزينة الخارجية مثل ظفر الشعر ولبس الذهب والملابس الفاخرة، وإنما على المرأة أن تعتمد الجمال الداخلي، ليكون قلبها عامرا بروح الوداعة والهدوء. ويقول الكاتب: فإن هذه الزينة لا تفنى ولا تقدر بثمن في نظر الله. وبها كانت تتزين النساء التقيات قديما، يقصد الزينة الداخلية. فكانت الواحدة منهن تتكل على الله وتخضع لزوجها. لاحظتوا كم مرة ذكر النقاب، وكم مرة ذكر البرقع، وكم مرة أمر النساء بالتزام الحشمة والأدب وعدم، طبعا في نصوص كثيرة جدا، وكم مرة ذكر الأدب والحشمة والخضوع للزوج يعني الأخلاق الحميدة للمرأة. تتوقعون أنا كنت أقرأ من أي كتاب ومنه اللي ألفه؟ تتوقعون على الأقل ما ديانة كاتب هذا الكتاب؟ كنت أقرأ عليكم من الكتاب المقدس عند النصارى، كنت أقرأ عليكم من الهولي بايبل. شفت كم مرة ذكر الكتاب النقاب والبرقع، وكم مرة أمر النساء بالحشمة وبالأدب وباللبس الساتر. ليش قلت هالكلام أنا؟ السبب اللي خلاني أذكر لكم النصوص اللي تتكلم عن النقاب والبرقع في الكتاب المقدس بشكل صريح هي التصريحات اللي أدلبها جونسون وزير الخارجية السابق لبريطانيا، واللي كانت تتصف بالعنصرية وبلغة الكراهية. جونسون كان يصف المسلمات اللي يلبسن النقاب بأنهن يشبهن لصوص البنوك، وبأنهن مثل علب البريد،
هذه التصريحات تصدر من رجل مرشح لأن يكون رئيس الوزراء في بريطانيا، وهذه الكارثة بمعنى الكلمة، أن يكون رجل يقود البلاد بهذه العقلية، ويكون رجل يعني يتصدر متخذي القرار في بريطانيا وهو يحمل هذه العنصرية المقيتة، فهذه والله كارثة. الأكثر بشاعة والأكثر قبح من التصريحات المقيتة اللي تفوح منها رائحة الكراهية القذرة اللي هو ذكرها، أنه يرفض الاعتذار عن هذه التصريحات رغم علمه أنها تجرح شريحة من المجتمع وتؤيد التصرفات العنصرية اللي يعاني منها مكون من مكونات المجتمع. يقول جونسون بأن هذا حقه في التعبير، وأن هذه مجرد مزحة، علما بأن هذا كذب، ليست مجرد مزحة. التصريحات اللي صرحها جونسون هي مجرد رسالة سياسية للتودد والتقرب إلى الأحزاب المحافظة، لأن الأحزاب المحافظة ذات قوة وتصنع فرق. جونسون يتودد للمحافظين على حساب سلامة المجتمع. في بلد مثل بريطانيا تعتبر مستويات العنصرية فيها بلغت مراحل خطيرة، بلغت إلى يعني درجات غير مسبوقة، ثم يأتي رجل مرشح لأن يكون رئيس وزراء ويؤيد مثل هذه التصرفات بطريقة مزحة. وحقي في التعبير عن رأيي، حقك في التعبير عن رأيك أمر يستحق الاحترام، بل ويجب احترامه، إلا إذا كان على حساب حياتي، فحينها يكون التعبير عن رأيك مسألة ثانوية ليست ذات أهمية. المسلمين في بريطانيا يعانون من العنصرية في مختلف شؤون حياتهم. المسلمات يتعرضن للاعتداء الجسدي واللفظي، بل حتى وبنظرات العيون. في بلد مثل بريطانيا تعتبر مستويات العنصرية فيها بلغت مراحل خطيرة، بلغت إلى يعني درجات غير مسبوقة، ثم يأتي رجل مرشح لأن يكون رئيس وزراء ويؤيد مثل هذه التصرفات بطريقة مزحة. وحقي في التعبير عن رأيي، حقك في التعبير عن رأيك أمر يستحق الاحترام، بل ويجب احترامه، إلا إذا كان على حساب حياتي، فحينها يكون التعبير عن رأيك مسألة ثانوية ليست ذات أهمية. المسلمين في بريطانيا يعانون من العنصرية في مختلف شؤون حياتهم. المسلمات يتعرضن للاعتداء الجسدي واللفظي، بل حتى وبنظرات العيون. في بريطانيا بلغت العنصرية والتطرف والتمييز ضد المسلمين إلى درجة أنه لو حصل أي ظرف سياسي في العالم يزيد التوتر قليلا، قد تقتل المسلمة في الشارع لأنها تلبس النقاب أو الحجاب، بل لا تحتاج إلى ظرف سياسي. ابنة جيراني قتلت في بريطانيا طعنا بالسكاكين فقط لأنها لابسة لبس إسلامي محتشم. كلكم تعرفونها، ناهد الزيد الله يتقبلها من الشهداء بإذن الله، قتلت بسبب العنصرية في بريطانيا. ثم يأتي جونسون وبكل بساطة يقول هذولي زي لصوص البنوك، بكل بساطة الأمر يسير عنده، يعبث بأمن وسلامة مكون من مكونات المجتمع وهو يمزح وهو يسخر. هذه العنصرية سيدفع المجتمع كامل ثمنها إن استمرت بهذا الوضع. رجل سياسي دبلوماسي ترفض الاعتذار عن خطأ؟ كنت تعتقد بأنك أسأت للإسلام أو للمسلمين أو للمسلمات بأنك تسخر من لبس المسلمات للنقاب، فأنت أسأت للمسلمين وأسأت للنصارى وأسأت لشريعة موسى، أسأت لكل الأديان والمعتقدات، أسأت لكل إنسان يحترم حرية اللباس وحرية المعتقد للمكونات الاجتماعية اللي تعيش عنده. بسخريتك هذه أنت تهدد أمن وسلامة مكون ليس بالقليل من مكونات المجتمع. تجد في أوروبا شعوب ودودة محبة للسلام، فيها عنصرية، والعنصرية موجودة في كل شعوب الأرض، ولكن بالمجمل شعوب من السهل أن تعيش معها وتنسجم. لكن الأمر هذا لا ينطبق على السياسيين في أوروبا، بل ليسوا قريبين منها حتى. ولنا عبرة في اللي حصل في الدنمارك، عندما تخرج لنا الدنمارك برسوم مسيئة بدون سبب، بدون سابق انذار،
وتعيدها فرنسا وتعيدها هولندا وتعيدها بلجيكا بدون أي سبب، بدون أي سبب، فقط لأنه من حقك أن تمارس عنصريتك. أنت حر مارس العنصرية، لن يستطيع أحد أن يمنعك أنك تزيد العنصرية وتزيد تفريق المجتمع. تخرج لنا بريطانيا اليوم بتصريحات مثل هذه تهدد أمن وسلامة الناس في الشارع. ودي أسألكم سؤال، أنا أسمع أن المسلمين يصدرون خطاب الكراهية للعالم، وأنا ما أدري اللي يسويه جونسون هذا ماذا يسمى؟ خطاب المودة والمحبة مثلا؟ هذا خطاب الكراهية بأوضح صوره. وبودي أن المجتمع البريطاني يعلم أن مثل هالتصريحات ومثل هالشخص العنصري المتخلف لأجل أن يكسب مواقف سياسية يضحي بأمن وسلامة المجتمع، وأمثال هذا هم من يزيدون حتى الأعمال الإرهابية. المضحك أن جونسون عرف نوع من أنواع لصوص البنوك، وهم اللصوص اللي غالبا سرقوا لأجل الحاجة، لكن ما مر على جونسون لحد الآن لصوص البنوك اللي لبسهم جميل جدا ومرتبين ويسرقون لقمة العيش من أفواه الأطفال، ألا وهم مخلفات الرأسمالية أمثال جونسون.